بعد أن أهزمك في هذا النزال سأرقص منتصراً. سأكون اللاعب الأول لأنني أنا وأخي الأقوى فريق في العالم كله. 3 2 1 انطلاق! هيا يا أخي! لم تؤثر فيه كل الضربات. إذا لا تفاجأ عندما أهزمك. هذا سيء. ماذا سأفعل؟ فهمت يا أخي. أنا سأحطمك هذه المرة. 3 2 1 انطلاق! ابدأ هجومك يا أخي. لم ينتهي الأمر. قلت لك لم ينتهي الأمر بعد. اصمت فأنت لا تعرف شيئاً عن أخيل. هيا يا أخيل! أخيل الكاسر! نجحت! أيها العالم احترس، فأنا وأخيل أقوى فريق في عالم البلابل كله.